السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 20 بارتي 20 من سلسلة شروحات المادة ديال لا probability الخاصة بالسيمستر 2. هذا الابيزود الثالث ديال لي لوا دو لا probability اللي نشوفو فيه إن شاء الله لوا ديال برنولي، لوا ديال برنولي اللي كيكون في لوكا ديال فاريابل الياتوار ديسكريت. دونك على بركة الله نبدا نشرح لكم لوا دو برنولي. كنعرفوا بان لوا دو لا probability هو ديك الغولاسيون اللي كتكون بين الفاريابل الياتوار x ou la probabilité de x. Donc, la loi de Bernoulli intervient dans le cas d'une seule expérience aléatoire à laquelle on associe un événement aléatoire quelconque. Donc, toujours loi de Bernoulli qui compte le cas qui يكون عندنا واحد seule expérience، يعني كيكون عندنا واحد تيراج، يعني كيكون عندنا واحد seule expérience aléatoire، ماشي واحد l'ensemble des expériences، يعني كيكون عندنا واحد un seul expérience. Donc la réalisation de l'événement au cours de cette expérience est appelée succès et la probabilité de réalisation est la probabilité du succès. يعني في هذه l'expérience اللي كتكون عندنا كيكون عندنا إما واحد السكسي، واحد النجاح، ولا واحد الفشل. Donc la réalisation ديال هذا l'événement كيتسمى succès ou la non réalisation كيتسمى échec. Donc le succès ديال هاد لا بروبا ديال هاد ليفينمون هذا ولا probability باش يكون عندنا هاد السكسي هذا كنرمزوا ليه ب بي، كنرمزوا ليه ب بي. Par contre la non réalisation de l'événement est appelée échec et la probabilité de non réalisation est une probabilité d'échec est désignée par Q avec un A. هاد Q كتساوي واحد ناقص P، يعني l'événement complémentaire، يعني l'événement complémentaire. يعني بحال قلنا ان هذاك السكسي هو مثلا سكسي correspond مثلا à l'événement A. Donc automatiquement l'échec هيكون le complémentaire de A، العدد المضاد. Donc إلا كان مثلا la probabilité de A كتساوي P، donc automatiquement la probabilité de A bar يعني l'événement complémentaire هي واحد ناقص بي اللي كنرمزوا لها كي l'échec. Donc la variable aléatoire x qui caractérise le nombre de succès au cours d'une seule expérience aléatoire est appelée variable de Bernoulli. Elle prend les valeurs entiers 0 et 1 avec les probabilités respectives q et 1. يعني أن الفاريابل aléatoire l'échec كنرمزوا ليه بزيرو، كنعطوا القيمه ديال زيرو. باغ كونطخ لو سيكسي كنرمزوا ليه بواحد. ليشيك هذا هو ليشيك كنعطوه probability ديال الكي افيك ان هاد كي راه كتساوي واحد ناقص بي. باغ كونطخ هذا هو السكسي اللي كنعطوه فاريابل اتوار واحد اللي هو كنرمزوا ليه ب بي، probability ديالو بي. دونك باش لا سوم ديال هاد لي probability كيساوي واحد. ليكزامبل هنايا هو مثلا باغ اكزومبل هو مثلا شدينا واحد الايتيديون هاد الايتيديون مثلا بغى يدوز واحد الاكزامان مثلا ديال لا بروب ديال الميكرو ايكونومي، زعما دو لا ميكرو ايكونومي. دونك ليكسبيريونس هي على هاد سميتو شنو هما واش. دونك هنا كاين هاد ليكسبيريونس اننا كنشوفوا هاد ليتيديون في ليكزامان ديال الميكرو ايكونومي واش غيقدر يفاليدي ولا ما يكونش يفاليدي. دونك هنا كاين جوج احتمالات، اما فاليداسيون في ولا نون فاليدي. دوز اكسبيريونس اما فاليدي ولا نون فاليدي. Donc la probabilité de V مثلا كتساوي 0.6 و non validé راه هو l'événement complémentaire. Donc automatiquement la probabilité de V bar راه كتساوي واحد ناقص 0.6 اللي هي 0.4. دونك يعني ان لا فاليداسيون هو شنو هو سي لو سكسي النجاح بالنسبه لهذا
او نون فاليدي هو l'échec. دونك إلا زينا نطبقوا لا لوا دو برنولي، دونك فإن هذا الفاريابل الياتوار اللي كونسيرني هاد ليكسبيريونس هذا هو واحد اكس كي سوي لا لوا دو برنولي اللي هو البارامتر ديالو هو هاد بي هو البروبابيليتي باش يكون واحد سوكسي اللي هو 0.6. دونك باش يكون عندنا السكسي هو 0.6. يعني هنا هاد شنو يكون عندنا؟ يعني عندنا هاد ليفينمون اللي هو ليفينمون دو سكسي اللي هو probability ديال ليفينمون دو في فاليدي غيساوي 0.6 اللي هو هاد بي. دونك اوتوماتيكمون لا probability دو في بار ليفينمون كومبليمونتير لو نون فاليدي هو 0.4 اللي كيمثل كي. دونك هكا باش كنعرفوا ان عندنا لوا دو برنولي. باش نعرفوا ان نخدموا بلوا دو برنولي هو ان هاد الفاريابل اليواتوار اكس prend seulement deux valeurs possibles اما سكسي اما ايشيك. دونك سكسي راه كنرمزوا ليه قلنا كنعطوه اكس كتساوي واحد. باغ كونطخ ان ليشيك كنعطوه اكس كتساوي زيرو. دونك اوتوماتيكمون يعني ان هذاك لانترفال ديال لا لوا دو برنولي هو ديما صفر واحد. هذا هو لانترفال ديال لا لوا دو برنولي صفر واحد. دونك هنا نقدروا نديروا هذاك الطابلو دو برنولي بالنسبه لهاد لوكا هادي. دونك هنا لو فاريابل اليواتوار اكس، هنا لا probabilité de xi هنايا سي اكس ايغال ا اكس اي. دونك هنايا غادي يكون لا سوم. دونك هنا عندنا لوا دو برنولي. دونك اما عندنا ايشيك اللي هو زيرو ولا سكسي اللي هو 1. شنو هو لا بروبابيليتي ديال ليشيك؟ هو 0.4 حسبنا، ولا بروبابيليتي ديال هذا 0.6. دونك لا سوم ديالهم هو واحد. دونك هكا باش كنعرفوا لوا دو برنولي. دونك هنايا لي كاركتيرستيك ديال فاريابل برنولي، لي كاركتيرستيك ديالو شنو هما؟ ليسبيرونس ماتيماتيك. شرحت لكم ليسبيرونس ماتيماتيك في الفيديو الماضي. قلت لكم ان ليسبيرونس ماتيماتيك هو اش؟ هو لا سوماسيون ديال اكس اي في بي لي اكس اي، يعني البروبابيليتي ديال اكس اي. دونك بالنسبه للوا دو برنولي اوتوماتيكمون لا ليسبيرونس ماتيماتيك في لو كا دين فاريابل الياتوار كتسوي لوا دو برنولي راه كتساوي بي ديريكتومون، كتساوي بي. هي العلاقه ديالها. باغ كونطخ لا فاريونس دو فاريابل الياتوار اللي هو كيسوي لو لوا دو برنولي اللي سميتو هو بي فاريونس لا فاريونس دو اكس هو بي مضروبه في كي. هذا هو لا فاريونس دو اكس. هنايا يقدر يقول لنا ديتيرميني لا فونكسيون دو ديستريبيسيون. لا فونكسيون تسمى لا فونكسيون دو ديستريبيسيون. فونكسيون دو ديستريبيسيون في لو كا ديال هاد الفاريابل الياتوار كي ديسكريت اللي كيسوي لو لوا دو برنولي. دونك لا فونكسيون دو ديستريبيسيون كنرمزوا ليها بي لي اكس اي. اش كتساوي؟ كتساوي بي اس اكس في كي واحد ناقص اكس. دونك هذه هي لا فونكسيون دي ديستريبيسيون. دونك باش تعرفوا مزيان شنو كنعنوا بلا لوا دو برنولي، اما كتطبقوا لا لوا دو برنولي ملي كيكون عندنا واحد الفاريابل اليوتار ديسكريت، كتكون عندنا واحد سول اكسبيريونس اللي كيكون فيها دو فالور بوسيبل ولا دو ريزلتا بوسيبل. يعني كيكون ان عندنا ايشيك ولا عندنا سوكسي. الايشيك كنرمزوا ليه كنعطوا الفاريابل اليوتار اكس كتساوي زيرو، وبالنسبه للسكسي كنعطوا الفاريابل الياتوار اكس كتساوي واحد. دونك لا بروبابيليتي دو سكسي اللي هو اكس كتساوي واحد ديما هو بي اللي كيعطوها لينا، و ليشيك هو واحد ناقص بي. مفهوم؟ دابا غنشوفوا واحد الاكزرسيس، واحد اكزومبل نخدمو لا لوا دو برنولي. هاد l'exemple, lors de la séance de tir au but à la fin d'un match de football, pour un joueur, le taux de réussite de son tir est de 60%. Donc, on a une seule expérience. Il y a des expériences qui هو expérience. عندنا واحد الاكسبيريونس اللي هي مثلا هي تير او بيت، يعني ركلات الجزاء تير او بيت. سو
دونك هاد لو جوور عنده دو ريزلتا بوسيبل في هاد ليكسبيريونس ديالو، اما يسجل الهدف يعني كتكون ريوسيت، ولا ايشيك هو انه يضيع هاد الهدف. دونك لا بروبابيليتي ديال هاد لا ريوسيت هي 70%. 70% يعني 0.7. دونك لا بروبابيليتي ديال الاشيك خصنا نحسبوها. دونك على حساب لي زانفورماسيون اللي عطاوني في هاد ليكسبيريونس اون كونستات كو ان هاد لو فاريابل الياتوار اللي هو فاريابل الياتوار ديسكري في هاد ليكسبيريونس سوي لا لوا دو برنولي. دونك اكس سوي لوا دو برنولي ديال لا بروبابيليتي ديالو هي بي. دونك يعني غنديرو طابلو donc le variable aléatoire xi, puis les x cx égale à xi. Donc la probabilité du variable aléatoire qui correspond à l'échec هو 0 ou le réussite هو 1. donc هذا la somme. donc la réussite هو 0.7. donc automatiquement il y a هذا هو p. دونك اوتوماتيكمون ديال الاشيك هو 1 ناقص بي، يعني 1 ناقص 0.7. دونك هي 0.3 يعني 30%. دونك الاشيك 0.3 دونك يعني 1. دونك هكا باش عرفنا انها سوي لوا دو برنولي. دونك نحسبوا مثلا هنا لي بارامتر. اول حاجه نبداو بالاسبيرونس ماتيماتيك. اسبيرونس ماتيماتيك pour un variable aléatoire qui suit la loi de Bernoulli قلنا هو الماتيم هو بي، يعني كيساوي بي. دونك هنا شحال كيساوي بي هو 0.7 يعني غيساوي لنا 0.7 ولا 70%. دونك لا فاريونس دو اكس فار دو اكس هو بي في كي، لان كاين هنا لوا دو برنولي. بي في كي يعني 0.7 مضروبه 0.3 تساوي 0.21. بالنسبة ليكار تيب هو الغاسين دو فار دو اكس. دونك ليكار تيب هو الغاسين ديال 0.21. دونك ليكار تيب نشدو نحسبو الغاسين ديال 0.21. شوف شحال غادي تساوي لينا. دونك تساوي 0.45. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون اللي شرحت لكم فيها لوا دو برنولي. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنخدم معكم لوا بينومينال ونشرح لكم لوا بينومينال.